السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 180 من كتاب باركور فرونسي المستوى السادس ابتدائي. عندنا نص قرائي ليكتور كونسوليداسيون، دعم ديال القراءة. ان بلونتور داربر يعني زارع أشجار. ان بلونتور يعني كيلكان كي بلونت، يعني واحد الشخص اللي كيزرع. شنو كيزرع؟ كيزرع دي زاربر يعني يزرع أشجارا، زارع الأشجار. واضح؟ غنقراو النص قراءة متأنية نشرحوه ومن بعد نجاوبو على الأسئلة ديال الفهم. Un planteur d'arbres, زارع أشجار. Il y a 40 ans. هادي واحد 40 سنة. Je faisais une longue course. كنت كندير واحد السباق طويل، يعني واحد الشخص اللي كان كيتسارى العالم أو كان كيدير الماراثون، المهم شي مسافة طويلة كيقطعها في السباق. Je traversais le pays des Alpes. كنت أقطع بلاد جبال الألب. جبال الألب كما كتعرفوا راها موجودة ما بين فرنسا وألمانيا. كنت أقطع بلد جبال الألب. بلد جبال الألب هو فرنسا بالخصوص. et après 3 jours وبعد 3 أيام ديالاش دو مارش، 3 أيام ديال المشي على الرجل. je campais à côté. قال لك خيمت. شنو هي خيمت؟ يعني كتكون غادي معاك بواحد الخيمه صغيره دايرها في السكادو ديالك، وكتوصل مثلا كتعيا ولا كيطيح الليل ولا هادي، كتنصب ديك الخيمه وكتنعس فيها. اذا قال لك جو كومبي يعني خيمت، يعني نصبت الخيمه ديالي اكوتي قرب واحد القريه، اكوتي دان فيلاج ابوندوني، واحد القريه متخلى عنها. شنو هي متخلى عنها؟ زعما بعيده على الطريق، وهذه بحال شي قريه مليوحه، يعني واحد الفيلاج اللي بحال ما عارفو حتى شي واحد. ان فيلاج ابوندوني يعني متخلى عنه. جو نافي بلو دو، ما بقاش عندي الماء. جو نافي بلو دو يعني خواولو القرعه ديال الماء اللي كان عنده كيشرب منها. دون جو نافي بلو دو دوبوي لا فاي يعني من الظهر ديال المهم من الليله السابقه. لا فاي، لا فاي هي الليله السابقه. اي il me fallait en trouver. وكان خصني نلقاه لان من البارح ما بقاش عندي الماء. عطش جا العطش. اي il me fallait en trouver. الفيرب falloir يعني كان واجب ضروري يعني انني نلقاه الماء. je levais le camp. شنو هي je levais le camp؟ يعني صافي جمع داك المخيم، يعني جمع ديك الخيمه ديالو صافي. جافي ليسبوار كان عنده الامل. جافي ليسبوار دو تروفي دو لو انه يلقى الماء، كان عنده امل انه يلقى الماء. دون كيلكو زور دو مارش غير في شي ساعات ديال المشي يلقى اما شي بير، اما يلقى شي قريه اللي غادي يشرب منها، اما دون كيلكو زور دو مارش. rien ne m'indiquait. حتى حاجه ما كانت كتبين لي كو جو بوفي اون تروفي. حتى حاجه ما كانت كتبين لي انا نقدر نلقاه. مثلا كيبان لك بان راه كاينه شي دار بعيده راه تقربتي ليها، يعني ما كانش عنده الامل، ما كاينش حاجه كتبين له راه تقريب لذاك الماء انك تلقى الماء. اذا جو بوفي اون تروفي. il me sembla ياك بحال يبدو لي ابيرسيفوار بحال شفت دون لو لوانتان بحال شفت من بعيد، يعني من بعد شفت شي حاجه. شنو شاف؟ اون بوتيت سيلويت يعني واحد الخيال صغير. نوار كحل، يعني واحد الخيال بان له واحد الخيال بعيد كحل. دوبو واقف. جو لا بري بور قال لك انا قلت راه هذاك جو لا بري بور ان ترون داربر سوليتير. انا قلت ربما هذاك شي جذع ديال شي شجره غير بوحدها. سوليتير يعني وحيده، شي جذع ديال شي شجره وحيده. عمرك كتلقى شي شجره نايضه بوحدها في شي بلاصه، ماشي وسط غابه ولا هذا. يعني قال لك ربما تبانت لي هذاك الخيال، قلت هذيك راه ربما هذيك شجره، وقيلا كرما هذيك. اتو هازار
جو مو دير شنو هي اتو ازار يعني باي تملي ليها ليها كنقول ليها ليها غنمشي لتما وصافي فهمت ما خاف ما والو قال لك ليها ليها اتو ازار يعني اللي ليها فين ما بغات تخرج جو مو ديريجي توجهت فيغ ال يعني ظن بان ديك لا سيلويت توجه ليها فيغ ال يعني كنقصدوا بها توجه لذاك الخيال سيتي ان بيرجي كان واحد الراعي ديال الغنم يعني هو سحب له شجره ولكن لقى راعي غنم سيتي ان بيرجي l'homme me fit boire à sa gourde et peu après قالك الراجل عطاني نشرب à sa gourde شنو هي لا gourde هي القاروره ديال الماء ديك القربه ديال الماء ديالو عطاني نشرب منها sa gourde et peu après وهي شويه من بعد il me fit partager sa soupe يعني عطاه يشرب وقالك شويه من بعد عطاه حتى الحريره ديالو يشرب يعني يتعشى son ménage était propre son ménage يعني ديك بلايصه فين ساكن كانت نقيه il parlait peu وكان كيهضر قليل يعني ما كيهضرش مرة تالس ولا شي حاجة كيجاوب الهضرة ديالو قليلة ما فيش الترتارة مي ولكن on le sentait sûr de lui ولكن كتحس به بأنه واثق من نفسه sûr de lui هي واثق من نفسه يعني هضرة كيقولها في بلاصتها هضرة قادة الوقت اللي كيحتاج الهضرة راه كيهضر il alla chercher un petit sac ياك مشى جاب واحد الساك صغير il alla chercher مشى قلب على هذاك واحد الساك صغير وجابو اي ديفيرسا وقلب ديفيرسا يعني كتكون شي حاجه عندك في شي خنشه ولا شي حاجه وكتقلبها فوق الطابله ولا هذه قال لك قلب فوق الطابله ان تا دو غلون بزاف ديال لي غلون شنو هما البلوط الصغير واحد البليطات كيكونوا صغار وفيهم واحد بحال الطريبيش واحد البليطات صغار وكيكون فيهم طربوش هادو كيتسموا لي غلون بارفي ان تا دو غلون كيل سيمي شد ملي قلب داك البلوط بزاف وبدا اكزاميني يعني بدا كيعالجو كيقلبو شنو هي اللي خاسره شنو هي اللي مسوسه شنو هي اللي دو فور بخي يعني كيقربوا على عينيه وبدا يقلبو مزيان شكون اللي مزيانه فيهم ولا لا pendant plusieurs minutes يعني شاد الوقت في ديك الخدمه بدا كيقلب على خاطرو سي بارون وهو كيعزل سي بارون كيعزل لي بون دي موفي يعني كيعزل الخايبن من المزيانين يعني اللي كيلقاها ما مسوساش كيعزلها والاخرين كيعزلهم واحد الجهه on séparant les bons des mauvais quand elle eut son gland parfait وملي وصل ل100 بلوطه parfait يعني زوينه مثاليه nous allâmes le verbe aller هذا le verbe aller في الباسé simple nous allâmes يعني مشينا نعسو نكوشي صافي كمل دوك 100 وهو بحال كان كيقلب على 100 يصاوبهم ديال البلوطات مزيانين قالك مشينا ملي جوج لقيناها مشينا نعسو nous allâmes nous coucher le matin قالك في الصباح il m'invita à l'accompagner قالك عرض لي باش نرافقو باش نمشي معاه نونسو arrivé à l'endroit ملي وصلنا للمكان où il désirait aller اللي باغي يمشي ليه يعني اللي كان كيرغب انه يذهب يمشي ليه il planta غرس لي سونغلون غرس ديك 100 بلوطه avec un soin extrême يعني بواحد العنايه فائقه يعني بشويه وكيغرس الحاجه وكيعطيها حقها ويغطيها يعني كاين عنايه فائقه في داك الغرس ماشي غيجاو بقى يلوح فيهم لا غرسهم بعنايه فائقه يعني مهتم انهم ينوضوا جو لوي دوموندي كسولتو سي لا تير الا كانت هاد الارض لوي ابارتوني واش هاد الارض ديالو ياك مشيتو كيغرس قال له واش هاد الارض ديالك il me répondit que non قال له لا ماشي ديالي savait-il à qui elle était واش عارف ديال من واش كان عارف ثاني ديال من سولو قال له واش ديالك هاد الارض قال له لا واش انت عارف شكون ديال من هاد الارض هادي il ne savait pas ما كانش عارف lui ne se souciait قالك هو ما كانش كاع كيهتم ما موسوش بهاد شكون ديال من هاد الارض هذا ne se souciait pas de connaître les propriétaires
ما كانش عنده الغرض كاع، ما شغلش بالو كاع بشكون غيكون الملاك ديال هاد الارض، ما سوقوش هو شكون مول هاد الارض هذا. هو خاصو يغرس ديك الارض، باين له انه يدير عمل خيري راه كيديرو، وكاع ما مهتم شكون مول هاد الارض هذا. سول بوحدو دوبوي 3 ans، بوحدو في الفترة ديال 3 سنين. il avait planté غرس 100,000 arbres، غرس 100,000 شجرة، غير بوحدو غرس 100,000 شجرة. نعاودو نقراو النص. Un planteur d'arbres. Il y a 40 ans, je faisais une longue course. Je traversais le pays des Alpes et après 3 jours de marche, je campais à côté d'un village abandonné. Je n'avais plus d'eau depuis la veille et il me fallait en trouver. Je levai le camp. J'avais l'espoir de trouver de l'eau dans quelques heures de marche. Rien ne m'indiquait que je pouvais en trouver. Il me sembla apercevoir dans le lointain une petite silhouette noire debout. Je la pris pour un tronc d'arbre solitaire. À tout hasard, je me dirigeai vers elle. C'était un berger. L'homme me fit boire à sa gourde et peu après, il me fit partager sa soupe. Son ménage était propre, il parlait peu, mais on le sentait sûr de lui. Il alla chercher un petit sac et déversa sur la table un tas de glands qu'il se mit à examiner de fort près. Pendant plusieurs minutes, séparant les bons des mauvais, quand elle eut son gland parfait, nous allâmes nous coucher. Le matin, il m'invita à l'accompagner. Arrivé à l'endroit où il désirait aller, il planta les sanglants avec un soin extrême. Je lui demandai si la terre lui appartenait. Il me répondit que non. Savait-il à qui elle était? Il ne savait pas. Lui ne se souciait pas de connaître les propriétaires. Seul, depuis 3 ans, il avait planté 100,000 arbres. نعاود نقرا النص قراءة كلمة بكلمة. الناس اللي عندهم صعوبة في القراءة، اللي ما عندوش يدوز شوية لا فيديو لقدام باش يشوف الأجوبة ديال الأسئلة. Un planteur d'arbres. Il y a 40 ans, je faisais une longue course. Je traversais le pays des Alpes, et après 3 jours de marche, je campais à côté d'un village abandonné. Je n'avais plus d'eau depuis la veille et il me fallait en trouver. Je levai le camp. J'avais l'espoir de trouver de l'eau dans quelques heures de marche. Rien ne m'indiquait que je pouvais en trouver. Il me sembla apercevoir dans le lointain une petite silhouette noire. Debout, je la pris pour un tronc d'arbre solitaire. À tout hasard, je me dirigeai vers elle. C'était un berger. L'homme me fit boire à sa gourde et peu après, il me fit partager sa soupe. Son ménage était propre. Il parlait peu, mais on le sentait sûr de lui. Il alla chercher un petit sac et déversa
sur la table un tas de glands qu'il se mit à examiner de fort près. Pendant plusieurs minutes, séparant les bons des mauvais, quand il eut son gland parfait, nous allâmes nous coucher. Le matin, il m'invita à l'accompagner. Arrivé à l'endroit où il désirait aller, il planta les sanglants avec un soin extrême. Je lui demandai si la terre lui appartenait. Il me répondit que non. Savait-il à qui elle était? Il ne savait pas. Lui ne se souciait pas de connaître les propriétaires. Seul, depuis 3 ans, il avait planté 100 000 arbres. شكون الكاتب هو جون جيونو. L'homme qui plantait des arbres. هذا هو الكتاب سميتو l'homme الرجل الذي كان يزرع الأشجار. هنا اش كتعني فوليو هو داك المطبعة اللي طابعة الكتاب. تكست ادابتي يعني هذا النص بتصرف. شنو ادابتي؟ يعني قادو على المستوى ديال التلاميذ، يعني كيفوه على حساب المستوى ديال التلاميذ. يعني نقصوا مثلا كلمات اللي صعاب، حيدوا الجمل اللي زايده باش يولي مناسب للمستوى ديال التلاميذ ديال السنه السادسه بطبيعه الحال. لان كتلقى بعض حتى في النصوص العربيه كتلقى بالتصرف، يعني ان الكتاب ولا الناس اللي صاوبوا الكتاب حاولوا يقادوا فيه باش يولي مناسب للاطفال. هنا قال لك كيلي لو تيتر دو سو تيكست، شنو هو عنوان ديال النص؟ غتقول له لو تيتر، العنوان، لو تيتر هو un planteur زارع الأشجار، un planteur d'arbres، الرجل اللي كيزرع الأشجار. واضح؟ هنا قال لك كيون لي لوتور، يعني شكون هو الكاتب. لوتور، لوتور هو كما قلنا قبيله الكاتب. لوتور، شكون هو لوتور؟ هو هذا جون جيونو. جون جيونو. ثم عندك دو لو تيكست ايتيل اكستري، يعني منين خدينا هذا النص، منين شنو هو المصدر ديال النص؟ غتقول له دو لوم، هو هذا هنا لوم كي بلونتي دي زاربر. غتقول لو تيكست اكستري، اكستري نكتبوها اكستري دو، منين خديناه من لوم الرجل الذي كان يزرع الأشجار. لوم كي بلونتي des arbres. ثم قال لك de combien de paragraphes، شحال من فقرة، de combien de paragraphes le texte se compose-t-il، شحال من فقرة كيتكون منها النص. لاحظوا معايا واحد الطريقة باش تعلموا كيفاش تحسبوا الفقرات ديال النص. هنا كيبان لك بأن هذا السطر داخل وهذا السطر ما داخلش، هذا داخل وهذا ما داخلش، إذا ديما اللي داخل هذيك البداية ديال الفقرة. من كندخلوا هاد بداية الفقرة، هنا حنا دخلنا بداية الفقرة أخرى، بداية الفقرة أخرى، ثم هادي حتى هي نعتبروها البداية ديال الفقرة أخرى، واخا داروها صغيرة ولكن حتى هي فقرة. 1 2 3 هانت 1 2 3 4 5، إذا كاينة 5 ديال الفقرات. إذا شنو نقولو؟ لو تيكست إي كومبوزي، النص مكون
est composé de 5 paragraphes. واضح؟ من 5 ديال الفقرات مكون النص. ثم عندنا قال لك كيل سون شنو هما لي زاكسيون الأحداث سيتي المذكورة باغ لو ناراتور اللي ذكرها الراوي. لو ناراتور هو اللي كيحكي لينا دابا على هذا الراجل او ديبي دو تيكست في البداية ديال النص، يعني هو الكاتب. الناراتور هو داك اللي كيحكي لينا في النص، يعني الكاتب. quelles sont les actions citées par le narrateur au début du texte مع البداية ديال النص. لاحظوا معايا واحد المسألة شنو هو لوتور لو ناراتور. الفرق ما بين لوتور قال لك شكون هو الكاتب. لوتور هو جون جيونو هو الكاتب، ولكن لو ناراتور هو الراوي، داك اللي كيروي وسط القصة. فهمت؟ الراوي راه ماشي هو الكاتب. فهمت؟ يقدر يكون الكاتب راه شخصية من الشخصيات، فهمت؟ والراوي يكون شخص اخر مختلف على الكاتب. واضح؟ اذا الراوي هو اللي كيكون في النص كيحكي لينا بحال كيحاجي لنا، والكاتب هو اللي كتب هذيك القصه، واللي كيكون سميتو في التحت. انا قال كي سون لي زاكسيون شنو هما الاحداث اللي مذكوره اللي ذكرها لنا الراوي او ديبي، يعني في البدايه ديال النص. شنو قال لنا الراوي في البدايه ديال النص؟ قال لنا il traversait، قال لنا على ذاك الشخص لانه مشى. il traversait كان يمر يقطع. traverser هذاك الشخص كان كيقطع لو بيي بلد ديال جبال الألب، لو بيي ديز ألب. ثم شنو قالنا؟ il campait à côté، قالك خيم، يعني دار الخيمة ديالو، دار في واحد القرية مهجورة à côté à côté d'un village abandonné. قرية مهجورة village abandonné. هادو هما الأحداث اللي في الأول ديال النص. ثم شنو قالك؟ quel est le problème évoqué par le narrateur. شنو هو المشكلة؟ ديما ملي كيكون عندنا واحد الحكاية، واحد السرد ديال واحد الحكاية، كيكون في الأول كتبدا الأمور عادية. مثلا كيقول لك كان يا ما كان في قديم الزمان، مثلا كان واحد الملك، واحد السلطان مزيان وكذا، وكانت عنده واحد الأميرة، وكانت عايشة كانوا عايشين في واحد القصر، يعني الأمور هادئة. بعد كيقول لك الحدث، يعني شنو المشكل؟ وقع شي مشكل ان مثلا جا شي واحد اختار في ديك الاميره. اذا فين هو المشكل هنايا اللي كاين في هذه الحكايه هذه؟ هو لو بروبليم. شنو هو ان الراجل كان كيتمشى وتقاد له المراه، يقدر يموت بالعطش. اذا هذا هو المشكل. لو بروبليم ايفوكي هو لو بروبليم، المشكل. شنو هو لو بروبليم؟ هو ان هذا الشخص كنقولوا عليه لو ناراتور، ماشي لو ناراتور، هو هذا الشخص. شنو نقولوا؟ داك الشخص اللي كيتسارى، شنو نقولوا؟ كيف لا كورس، يعني هذا الشخص اللي غنقولوا له شنو نقولوا اللي كيتسارى؟ لو روندونور. نقولوا بان كيدير اون روندوني. روندونور نا بلو دو، ما بقاش عنده الماء، يموت بالعطش. هذا الراجل هذا اللي كيدير، قال لك كندير اون لون كورس، يعني كيدير واحد السباق طويل. هنا قال لك كومون سو بروبليم ا-t-il été résolu، كيفاش تحل هذا المشكل؟ هو كان عنده مشكل انه ما عندوش الماء. اذا كيفاش تحل هذا المشكل؟ نقولوا il trouvait، لقى واحد السارح هو اللي عطاه، لقى واحد الراعي. il trouvait un berger، لقى واحد الراعي كي لوي دوني، اللي عطاه يا دوني ابوار، عطاه يشرب. لوي دوني ابوار. واضح؟ هنا قال كيل سون لي ليو سيتي دون لو تيكست. شنو هما الاماكن اللي مذكوره في النص؟ لي ليو سيتي، الاماكن اللي مذكوره في النص شكون هي؟ ذكرنا بلاد الألب، يعني فرنسا، لو بيي
des Alpes البلاد اللي فيها جبال الألب. وثم شنو ذكر لنا آخر لو فيلاج أبوندوني يعني القرية المهجورة. نقدروا نقولوا حتى هذيك لا تيغ اللي ما عرفوهاش ديال من الفيلاج أبوندوني، ديك الأرض اللي مشى زرع فيها هو هذاك ليغلون يعني دوك البليطات دوك 100 بلوطة. هنا قالك او لو بيرجي بلونتي تيل دي زابغ، فين دار هذاك السارح هاك الراعي دار دوك الأشجار، فين زرع الأشجار. نقولوا بأن إلا بلونتي دي زابغ دون اون تيغ في واحد الأرض qui ne lui appartient pas اللي ماشي ديالو، زرعهم في واحد الأرض اللي ماشي ديالو وما كيعرفش حتى مولاها شكون هو مولاها، بلا ما نديروها ماشي مهم، وإنها ماشي ديالو. هنا est-il de planter des arbres، واش مهم ولا مفيد أننا نزرعو الأشجار وعلاش؟ واضح؟ غتقول وي car les arbres sont les poumons de la planète، يعني هما الرئة ديال الكوكب ديال الأرض، لأن كيعطيونا الأكسجين وكيسحبوا داك ثاني أكسيد الكربون، داك اللي كيخرج المعامل والسيارات داك الدخان اللي كيخرج من المعامل والسيارات هما كيمتصوه وكيعطيونا هذاك الأكسجين اللي كنتنفسوه. هنا كاتي أبريسيي دون سيت إستوار، شنو اللي عجبك في هذه القصة؟ اللي عجبني في هذه القصة هو الكرم ديال هذاك الشخص والتضامن ديالو، جينيروزيتي الكرم ديالو، اي لا سوليداريتي والتضامن ديال هذا الشخص، دو سيت اوم ديال هذا الشخص اللي كيزرع الخير فين ما مشى واخا ما كيعرفش ديال من هاد الارض هادي. واضح هكاك من صفحه 180 الى اللقاء.